مقدمة لكتاب التكوين. موسى كالاسو كتبوا كتاب التكوين في صحراء سيناء سنة 1513 قبل الميلاد. ولدوه في سنة 1523 قبل الميلاد. موسى كان نبي، قائد، قاضي، زول تاريخ ووسيط. وكتبوا 5 كتب كتاب المقدس الجنا دي بانتيتوكس، وكمان أيوب، مزمور 90 وممكن 91. كلمة تكوين بيعني بداية أو ولادة. كتاب ده قوري عن بداية الدنيا وكيف الله جهز وطاده عشان الناس بيجيني فوقه. وكتاب ده كمان قوري بداية ناس إسرائيل وكيف منطلة كتير في مصر لحد موت يوسف في 1657 قبل الميلاد. تكوين عنده 50 إصحاح. إصحاح 1 و 2 قوري كيف الله في فترة 6 أيام جهز وطال الناس وبعد ذاك خلقوا راجل ومرأة آدم وحواء. الله وريلو من عشان مالا وطا وجيني فوقه ومن كان عنده امتياز عشان جيني للأبد. في إصحاح 3 دبيبة جربوا حواء عشان مريد ضد الله. آدم ليمو مو ومريد ضد الله وده جيبوا خطية وموت لناس كله فوقها. في إصحاح 6 ملائكة الأشرار جيروا بعدهم وجوزوا نساوين وده كتومن ولدوا إيال شكل تومن براو جنادي نفاليم. ناس كتير طلع بيجا أشرار والله قرروا دمروا الناس كلها الفوقها بواسط مصر الكبير. لكنه الله كان هبوه والله وريلو كلاب مركب عشان قلسوا عائلته وكل شكل حيوانات. في إصحاح 10 و 11 أنا أقرأ إنه بعد مطر كبير ناس بدأ بنوا مدينة وبرج كبير عشان من بيجيني في محل واحد وده كان ما قصد الله. الله لقبت لغة تومن وشتى تومن. إصحاح 11 ل 25 جير ركز لإبراهيم راجل عنده إيمان. في إصحاح 12 يهوه وري لإبراهيم الكان جنا دي أبرام كلي دخل في بلد اليوم تاني وبيطلع فوقه كبير وبواسطة ده ناس كله بيباركوا. في إصحاح 15 يهوه وري لأبرام كلاينو فوق وإيدو نجوم كانوا بقدر فإيال تاكي بيكون كده على كلم. هل تعرف تكوين يهوه دي عنوان تا كتاب المقدس كله حتى يهوه عشان حكم وتمغاسيتو لواتا والإنسان واسد ملكوتو وجنا البولدو في مستقبل. جنا ده كان وري بشكلتو في تكوين 3:15. كتاب الرؤيا غوري كيف جنا ده بيدمرو دبيبة ألوه شيطان وجيبوا بركات لكل الناس القاسمة. في أصحاح 19 الله دمروا سادوم عمورة ومدن القريب عشان فساد الأدبي البتال لمن قاملوا. في أصحاح 22 الله وري لإبراهيم عشان كلي ودي ولدتو إسحاق كذبيحة. لكن في زمن الكان إبراهيم دير ودي الله وقفوا وكرروا وودلوا وكان عملوا عن جنة إبراهيم البولدو في مستقبل. إسحاق 24 ل 50 جركيس لحياة إسحاق. أولاده التيمانية يعقوب وعيسو وولد يعقوب يوسف. إسحاق باركوا يعقوب وبعد ذاك مشى لمحل بعيد جنا دي حران وهناك بواسط ليا وراحيل وبنات 2 شغالين معهم. يعقوب ولد عيال كتير وعنده 11 عيال. بعد ذاك يعقوب رجع لكنعان وهناك الله غير اسمه لإسرائيل وهناك راحيل ولد جنا نمرة 12 ليعقوب. إصحاح 37 ل 41 قوري كيف ولد يعقوب الاسم يوسف 17 سنة باو برا بأكوانا تو وبيقى عبيد لفوتيفار زول تشوكل تفرعون.
بعد زمن مرة فوتيفار حاولوا كبسوا يوسف عشان نمو لكنه ما نجا. هو يستكي يوسف قال يوسف كان دير نمو وكتوه في السجن. وقت كان يوسف 30 سنة ولسه كان في السجن هو وري معنا تحلم فرعون بمساعدة الروح تعالى. نتيجة لده في كو يوسف من سجن وكتوه حاكم نمرة 2 في مصر. في إصحاح 42 ل 47 يوسف لمو تاني من عائلته وجاني في مصر كأجنبيين. إصحاح 49 قوري نبوة يعقوب عن أولاده قبل لسه وماموتو. عائلة في ورطة يهوذا ياو بولد جنا الوعدو ألوه ياو شيلو زول الكل الناس باسمع لهو. زي ما يتقاقر كتاب التكوين لاحظ كيف هو قوري بداية تتاب تا إنسان. أينو كيف وليه الله هيبو ناس تبدري وودي لهم بركات. وأقرأ كيف ووتا الله لناس الأمينين ده بتمو بواسطة يسوع المسيح ملك تملكوت الله. مقدمة لكتاب تخروج. موسى كتب كتاب تخروج في صحراء سيناء في سنة 1512 قبل الميلاد بعد سنة الناس إسرائيليين سيبوا مصر. كتاب ده سيلو فترة 145 سنة من موتو يوسف في 1657 قبل الميلاد لزمن بنو مسكن في 1512 قبل الميلاد. كتاب تخروج يقول لنا كيف يهوه خلص الشعب إسرائيل من مصر، كيف هو نازي مومون لأمة، كيف هو علي مومون عشان عبدو هو. خروج عنده 40 أصحاح. في أصحاح واحد أنا لمقال عدد الشعب إسرائيل زيدو السري كتو فرعون أملومون كدومون اشتغل كعبيد. أصحاح 2 ل4 قوري حاجات الحاصل في زمن ولد موسى، زمن بنيات فرعون اتبنى هو. وجيرتو لمديان بعد ما وقتلوا شعب مصري الكانجدا كتو شعب إبراني. بعد سنين كتير يهوه كتو موسى عشان طلع شعب إسرائيل برا من مصر. في أصحاح 7 ل10 موسى استخدم أكوتو هارون كناتك باسمتو بمكرر جيكلم لفرعون عشان راسلو الشعب إسرائيل برا، لكن فرعون أبا عشان عمل ده. يهوه توالي جيبو 10 ضربات في مصر، جزء منه ياو غيرو بحر لدوم، جيبو غونجا كله في بلد مصر، وجيبو جربان في جسم الناس وحيوانات. في أصحاح 12 على حسسو إيد الفسح، أو كمان جيبو ضربات 10. موتو تا أول بكير فرعون الكان مين دقوة زمن ولتو موتو أكيران أو كلم كده رسولو شعب تا إسرائيل برا. في أصحاح 13 بواسطة عمود تسحاب بنهار وعمود تنار ببليل يهوه سيلو ناستو لهوريا. في أصحاح 14 و15 فرعون بشكل بليتو ترز ورا إسرائيلين، لكن يهوه كاتسو في بحر الأحمر ساو ما كل أساكرتو. بعدك موسى وإسرائيلين رنمو ترنيما تنجا. هل تعرفوا؟ بواسطة موسى يهوه كلم لفرعون. لسبب ده أنا سيبو لسا إتا هاي عشان وريلتا قوة تاي وكتو اسم تاي كده ألينو في كل وطا. اسم تا الله كان سيبقى معروف كتير. حتى بعد 40 سنة ناس تا كنعان واحد منهم يا رهاب تا أريها كان ذكر أجات الحاصل في بحر الأحمر. المهم شديد موتو تا فرعون جي ودي انذار لناس الجي أريدو يهوه حتى شيطان إبليس. في أصحاح 16 يهوه ودي لإسرائيلين مان الكان أكل تومون الرئيسي زمن مموريا تومون في الصحراء. في أصحاح 19 موسى أركب جبل سيناء في محل اليهوه وعد شعب إسرائيل قال كانومون أسمع كلامته بطريقة كامل أمون بيكون له مملكة كهنة وأمة المقدس. في أصحاح 20 ناس إسرائيلين أينو سجل غوالا صوت تغورون ودخان جتلا من جبل سيناء زي ما الله جو دي وسيا 10. في أصحاح 24
موسى أقرأ كتاب أحد لشعب إسرائيل من جوابه كل حاجات اليهوه كلم دي أننا جاهزين سنعمله. أصحاب 25 ل40 قونسوا كتير عن كهنة أبنو مسكن تابوت أحد ولمبات وحاجات تانين المقدس. أصحاب 28 و 29 جيركز في لبسة كهنة وطريقة تعازل كاهن. جزء من حاجات لبسة رئيس كهنة دي أو أفود وأمامة من صفية الذهبي. كلمات الكتفو فوق صفية دي كداسة تابي ليهوه. في أصحاح 32 وقت موسى في راس جبل سينا شعب إسرائيل سال سنة من ذهب وقابدو بليب وغنى. في زمن موسى رجع وكسروا حرقوا سنم ده ورشوا رمات ده في راس مويا وكتو شعب إسرائيل أشربوا. في أصحاح 34 موسى تاني مرة في راس جبل سينا جياسما يهوه قالوا صفاته واسمته. أصحاح 40 قوري لنا قال أموت تسيحاب قفلوا مسكن مرواي. المالا بمجد تعالى زي ما يتغاقر كتاب تخروج. لاحظوا كيف يهوه بقدر عمل فدية لناس المكبرين. لاحظوا كيف يستعملوا ناس المتوادين وكويسين. وعينوا كيف كلاسة لناس إسرائيليين جيجوي إيمان تنا في كلاسة لوجا ودي لنا في مستقبل بواسط ملكوت تو. مقدمة لكتاب روما. روما يا أول من جوابات المكتوب في الأسفار اليونانية المسيحية. رسول بولس كتب 14 جوابات سوا مع روما. قريب من 52 بعد الميلاد رسول بولس كان بدأ خدمته الإرسالية نمرة 3. في كورنثوس قريب ما 56 بعد الميلاد بولس كتبوا للمسيحيين اللي كان في روما مدينة اللي كان لسه ما زوروا. كتاب روما عنده 16 أصحاح. في إصحاح 1 بولس وري رغبته عشان زوروا المسيحيين اللي كان في روما عشان هم بقدر شجع بعدون بطريقة تمام. وكمان وري قالي معاملة ناس الدنيا حاجة البطال شديد عشان صفاتها على المقا ينوده واد في حاجات له خلقه. هل تعرف بولس استعملوا ترتير شان بكتب جواب ده. أخوة الأمين في بي كان ممكن يودي جواب ده لروما أو ممكن قدموا زول الكان ودي. في الإصحاح 2 بولس قال ألا ما زلت تفرقة. يهودين وناس الما يهودين بيحكموا بنفس مستوى. في أصحاح 3 و4 بولس أشرح إنه يهوجي عينه يهودين ويونانيين كويسين بوسط إيمان. وهو استعمل مثال إبراهيم عشان بوري نكتة ده. إبراهيم كان يعيش قبل لسه ما ودي شريعة لموسى وقبل لسه يسوع ما ودي حياته كذبيحة. في حقيقة الله عين إبراهيم كزول الكويس عشان إيمانته الكان قوي. في أصحاح 5 و6 بولس كلم كان آدم عملوا خطية ضد الله فنتيجة لكده كل الناس لقوا خطية وموت. خلاصة بقدر لقوا بواسط إيمان في يسوع وموته. في أصحاح 7 و8 بولس ناقش كيف الشريعة بتاع موسى غوري خطية ده شنو ولا مسيحيين ما تحت شريعة داك. في أصحاح 9 و10 بولس وري إنه الناس اللي مارسوا إيمان شاء كانوا منجامين ياتو محل بقدر كون إيال تعالى الروحيين. في إصحاح 11 بولس استعملوا مثال شجرة الزيتون الزراو. يهودين الأبا مسايا بوصفهم بالفروع المكسور. فروع من شجرة الزيتون جوجف بدل المسيحيين الما يهودين دي كتو في محل تومون. عشان كون جزء من شجرة ده لازم كل الناس يكون متواضعين ومارسوا إيمان في يسوع. في إصحاح 12 و 13 بولس سجى كل المسيحيين خلي يكون عندهم سلام مع بعض عشان يحبوا بعضهم وعنده احترام لحكومات.
في إصحاح 14 و 15 ودي إنذار للمسيحيين عشان كده ما حكموا ناس لكن عشان ساعدوا ناس التعبانين. في أصحاح 16 بولس كان ختمه بكلمات التشجيع ودي سلامات ل 26 نفر باسم. زي ما يتقاقر الكتاب اللي كان كاتبه لروما، لاحظ كيف الله ما زلت تفرق في تعاملته مع كل الناس، كيف مسيحيين يندوا السلام مع بعض، وكيف حرية جاء من خطية وموت بوسط إيمان في يسوع ملك ملكوت الله. مقدمة لكورنثوس الأول. رسول بولس كتب الجواب ده لمسيحيين اللي كان يعيش في مدينة كورنثوس. بولس جاني في كورنثوس في خدمته الإرسالية نمرة 2 عشان أبني الجماعة هناك. في خدمة الإرسالية نمرة 3 ممكن لقوه في أفسس. بولس لقى جواب وأخبار اللي كان ما كويس عن جماعة كورنثوس. دي تقريبا في 55 بعد الميلاد، زمن بولس كتب لكورنثوسيين عشان يحلوا مشاكل ده. كورنثوس الأول عنده 16 أصحاح. في أصحاح 1 ل4 بولس صحح أفكار الكورنثوسيين اللي كان براو وشجعهم عشان يكون واحد. بولس وري إنه ما مهم مني أزرع ولا مني أكوب موية، لأنه الله يا براو قاكوتو حاجات قرابة. وأصحاح 5 و6 بولس وري مشكلة اللي كان صعب شديد عن كلام تأهارة. في زول المقتو بقاموا الحاجات الغلط في نص تومن، زول ده لازم بيشيلوا برا عشان حافظوا جماعة. شجعوا جماعة عشان بكون بعيد من أهارة. أصحاح 7 قوري نصيحة عن شكل عذابة وزواج. في أصحاح 8 ل10 نعلم إنه عشان محبة إننا لناس تانين بعد مرات كده إننا ما عملوا حاجات لأن عنده حق لنا داير عمله، عشان كأننا ما عمل تثبت لومن أو أبس الناس عشان يردوا بشارة. هل تعرف سيباك كان عملوا كل بعد 2 سنة قريب مع كورنثوس، لأن كورنثوسيين كان بيعرف تمام سيباك. بولس استعمل مثال تسيباك عشان ساعدوا جماعة في كورنثوس فاهموا عشان فضلوا آمنين ويندوا صبر. في أصحاح 11 بولس ودي إرشادات في كلام تعشاء الرب. في أصحاح 12 بولس شبه جماعة زي جسم إنسان عشان وريه إنه كل عودته مهم. يهوى قتل فرحان كأنه يشتغل مع بعض في وحدة. في أصحاح 13 قوري كيف محبة يتصرف وكيف ما يتصرف. أصحاح 14 أشرح إنه اجتماعات الجماعة تتقني بطريقة منظم وفوق سلام. في أصحاح 15 نقول لقوا تأكيد إنه قيامة بحاصل. بولس وري إنه قيامة يسوع المسيح قتم نبوات الكتاب المقدس، وأشرح إنه خلاصة من خطية وموته جاب واستفيد يسوع المسيح. في أصحاح 16 بولس ودي إرشادات في كلام تتبرعات لمسيحيين اللي عنده ظروف في أورشليم. زي ما يتقاقر كورنثوس الأول لاحظ كيف كده مسيحيين الحقيقيين كون عنده وحدة، كيف جماعة بيطبقوا مقاييس يهوه، وكيف إيمان في قيامة يسوع مهم عشان نبلغوا بركات الملكوت. مقدمة لكتاب كورنثوس الثاني. بولس كاتب جوابته نمرة 2 لكورنثوسيين شهور بسيط بعد جوابته الأول. تيتوس كان رسوله في كورنثوس عشان ساعده في لقاء تبرعات لأكوانا الكان في يهوذا، وكمان عشان عينه تأمل جماعة كورنثوس لجوابته الأول. زمن تيتوس سيبو كورنثوس هو روح عشان قابل بولس عشان تيتوس جيبو كبر الكويس. بولس كان طالع فرحان وكاتب جواب نمرة 2.
كورنثوس الثاني عنده 13 إصحاح. في إصحاح 1 بولس نادي يهوه كأبو رحمة وألا كل تعزية القودي لأن تعزية في كل تجارب. في إصحاح 2 بولس أكد جماعة عن محبته لهم عشان هو كان يذكر نصيحة هو ودي في أول جواب تو. زول كان قاموا حاجات بطال تردو من جماعة ده غير حياته وكدا فيه هو ورحبه. في أصحاح 3 بولس كاتبوا إنه عشان يكون قدام التمام جا من الله. إصحاح 4 جواري خدمة تا أحد الجديد ككنوز في قرمة الأمولو من تين، حتى أن بس إنسان الصلاة من تين قبر لأن جيب الشر ده بيجيبوا حياة الأبدية لأن ولناس القاسمة لأن. في أصحاح 5 بولس كلم محبة المسيح عنده جيشة جنة. كان أنا فاهم كيف مسيح وري لأن محبة ده بكتو أنا بيعيش لو محبة توجي كتو أنا عشان مثله هو. إصحاح 6 جواري إنه معاشرة بين زول المسيح الحقيقي وزول الما مسيحي بيكون خطر، ده بكتو إيمان تمسيحي في خطر. إصحاح 7 جواري فرق بين حزن حسب مشيئة الله وحزن تعالم. حزن حسب مشيئة الله جيجا كان زول قاينو معامل البطال ككتية ديت الله، دقي كتو زول عشان فتشو عافية وسيبو حاجات البطال. حزن تعالم براو. في حالة ده حتى زول ما بكون فرحان إنه معاملته البطال عرفو هو ما عنده نية عشان لقو عافية تعالى. في إصحاح 8 و 9 بولس شجع ناس كورنثوسيين عشان يستمر في خدمة مساعدة عشان ساعدوا أكوان المساكين في يهوذا. هل تعرف بولس استعملوا كلمة يونانية الخدمة عشان وري بشارة وشغل تعليم، وكمان في شغل مساعدة. شغل مساعدة جزء من خدمة مسيحية ليهوه. عشان معاشرة بطال ترسل كذابين بولس وري في إصحاح 10 ل 13 ليه تعليمتهم بطال. بولس ذكروا جماعة إنه حق في أسفار بقدر أغلبوا تعليم الغلط ممارسات وأفكار من حكمة الناس الناقص. زي ما إتقاقر كورنثوس الثاني لاحظ كيف يهوى الله تكل تعزية جي قوي وسايدو قدامته، كيف توب الحقيقة جي كتو زول عنده علاقة كويس مع الله، وكيف إنسان الناقص بقدر بشير كبر الكويس تا ملكوت تا الله. مقدمة لكتاب غلاطيا. رسول بولس كتب جواب ده قبال أو بعد خدمة إرسالية نمرة 2 أو من كورنثوس أو إنتاكيا السورية. شلا كانوا يستعملوا كاتب عشان كتب جوابته، بولس بنفسه كتب جواب لناس غلاطيا. غلاطيا كتبوا تقريبا بين 50 ل 52 بعد الميلاد. هل تعرف غلاطيا دي كان مقاطعة روما الفينوس تقليم آسيا. جماعة غلاطيا البولس كتب لهم الجواب ده ياو انتاكيا البسيدية ليسترا ودربة. في غلاطيا في معلمين كذابين الكي كلم كده مسيحيين تابع شريعة موسى، فبولس كتب لأهل غلاطيا كده فاهموا ده ما حقيقة. كتاب غلاطيا عنده 6 أصحاح. في أصحاح 1 بولس وري عن اختبارته كيف غيروا من دين اليهودي للمسيحي، وذكر أهل غلاطيا قال حاجة لو درس لهم جاب واستروا ياتي يسوع المسيح وهم كده تابع. في أصحاح 2 و 3 بولس وري إنه شغل الشريعة ما كنت زول كويس.
هنا دي شريعة كمربي القوة دي ناس ليسوع المسيح. ده إيمان في يسوع القى كنت زول تمام. بولس ويرو إنه مسيح ومسيحيين الممسوحين كعيال إبراهيم الروحيين. ناس تقيلات كان في خطر عشان يكون عبيد لتعليم الناس. بولس ودي إنذار ده في أصحاح 4-6. في أصحاح 4 بولس وري تمثيلية استعمل مثال هاجر وسارة وعيال تمن إسماعيل وإسحاق. هاجر وإسماعيل سوا سوا مع عيالتو أو ناستو عبيد الفورشليم والفواتة. سارة وإسحاق سوا سوا مع أورشليم الفوق، جزء سماوي من منظمة يهوه. وعيالتو يال تعالى الروحيين الممسوحين. بولس كلم الرية ده كده ما استخدمه كستارة عشان أعمل حاجات البطال. هو وري إنه شغل تجسم عنده فرق مع صفات الروح تعالى، ودرس إنه بلقى حاجة لنظرة. زي ما يتقاقر كتاب تغلاتيا، لاحظ كيف مسيحيين بقدر يكون كويسين بس بواسطة إيمان. كيف ناس القوا صفات تعالى الروحي بلقوا فايدة، وكيف يسوع ومسيحيين الممسوحين كعيال إبراهيم الروحيين من بيشترك في ملكوته للأبد. مقدمة لكتاب أفسس. رسول بولس جاء أول في مدينة أفسس في خدمته الإرسالية نمرة 2، ممكن في 52 بعد الميلاد، مواكيلا وبريسكيلا. بعد زيارة قصير بولس روى وسيبو بريسكيلا وأكيلا عشان كده يستمر في بشارة وتعليم. لكن في خدمة إرسالية نمرة 3 بولس جاني تقريبا ل3 سنة بحماس في خدمته، وعنده علاقة تمام مع أكوان في أفسس. تقريبا بعد 60 أو 61 بعد الميلاد رسول بولس كاتب جواب لجماعة أفسس. هو كاتبه من روما في زمن اللي هو كان في سجن. كتاب أفسس عنده 6 أصحاح. في إصحاح 1 قوري الله عنده قصد في إدارة أو طريقة تعينو بيتو. بطريقة ده ناس العزلو كلي جيني في سماوات، وناس اللي جيني في واتا ومن بيكون عنده وحدة مع يهوه بواسطة يسوع المسيح. في إصحاح 2 رسول بولس وصفه قانون موسى زي حيطة من بدري الجفرق ويهوديين ووثنيين. ذبيحة تموت يسوع المسيح ودي نهاية للشريعة، وكسر حيطة بين 2 مجموعة ده. في إصحاح 3 بولس وري سر المقدس يسوع المسيح، ده وري مشيئة الله عشان دوموا الناس الما يهوديين عدد بسيط من الناس. ناس النادي روحكم مع يسوع المسيح في السماء. هل تعرفوا مدينة أفسس كان عرفوا بهيكل الكبير اللي قدموا لآلهة أرتميس. في أعمال إصحاح 19 ناس كان جسال فيدا في أفسس كان جتبيو أصنام أرتميس كان جيبوا قروش كتير. في 3 سنين كانوا جيني في أفسس بولس قال ده غلط عشان يستعملوا أصنام لعبادة. نتيجة لده ناس كان كتير في أفسس سيبوا أصنام تومون وطلع مؤمنين. عشان كده ناس كان قاموا لأصنام وجتبيو بقى زعلانين شديد وبدا مشاكل. في أصحاح 4 نسي الودي لناس أفسس كلي غيروا شخصية تومون القديم حسب أعمال تومون القديم، ولبسوا الشخصية الجديد حسب مشيئة الله. في أصحاح 5 بولس شجع ناس أفسس عشان كلي يستمر في محبة، وكمان محبة ده كلي وري في عائلة، ودي لمرة نصيحة عشان كلي احترم راجلته، ونصيحة الودي لراجل كلي يستمر يحب مرته زي مسيح كان وري محبة لجماعة. في أصحاح 6
بولس استعملوا مثال تا سلاح تا الله الكامل ووري لناس أفسس كليلي بيسو سلاح تا الله الكامل. كانوا من عملوا كده ده بيساعدومن عشان من بيكون أمين في كل التحديات. زي ما يتقاقر كتاب تا أفسس، لاحظوا كيف أنا بقدر لبسوا شخصية جديد القرى من مشيئة الله، كيف أنا بقدر لبسوا سلاح الروحي الكامل، وكيف قصد يهوى عشان وحدوا اليهوديين والما يهوديين عشان حكموا ما يسوع في الملكوت. مقدمة لكتاب تا فيليبي. رسول بولس كاتب جواب ده لقوه في روما، لقوه في سجن في بيت، وكاتب جواب ده تقريبا 60 أو 60 بعد الميلاد. سنين لورا خلال خدمة إرسالية تو نمرة 2، بولس لقوه رؤيا لقوه كان في ترواس. راجل من مقدونيا كلم له تعال في مقدونيا عشان ساعد عنا. فتقريبا 50 بعد الميلاد بولس وصبيحاته بدأ بشروا خبر الكويس في مدينة مقدونيا في فيليبي. بولس فتح جماعة هناك، لكن كان في تحديات. هو مسيلة كان دقوما صوت وكتو في سجن، وكان دكالو كوريناتومون في كسب. بولس رجع في فيليبي في خدمة إرسالية تو نمرة 3. جوابته لجماعة فيليبين غوري محبة الأوى وأكوانا في فيليبي إندو مابار. كتاب تا فيليبي إندو 4 أصحاح. في إصحاح 1 بولس كاتب إنه قواتو في سجن في روما كتو كبر الكويس كلي استمر. مثال تا بولس تا سجا لغو كانوا لغو مقاومة قوي أكوانا عشان كلي استمر ونسو كلمة الله بدون خوف. في أصحاح 2 بولس سجى ناس فيليبين عشان كلي يكون عنده نفس الفكرة تا يسوع المسيح. شجعوا ناس تا فيليبين عشان هم قوة زي النور في الدنيا. هل تعرف؟ ناس فيليبين كان رسول أبو فرداس مهدية لروما لبولس. بعد ذاك بولس رسول أبو فرداس ورا لفيليبي ووديله جواب عشان كلو جيبوا لجمال كان هناك. في إصحاح 3 بولس ودي إنذار لناس اللي عنده ثقة في نفسهم عشان هم عنده كبرياء إنهم من يهودين. بولس إنه حاجات لو كان جستمتع مو كفريسي زي حاجة ما عنده فايدة كان وصفوا بعرفوا مسيح وعشان كون مو. في إصحاح 4 ذكروا ناس فيليبي عشان كلي ما شيلوا هم في أي حاجة، لكن عشان كلي لقوا سلام تا الله واسا صلوات دائما. بولس كمان شكروا جماعة شديد عشان هم الناس كريمين وودي له حاجات الودير. زي ما يتقاقر كتاب تا فيليبي لاحظوا كيف كأنه وقف أمينين في تجارب بشجع الناس التانيين عشان وقف قوي. كيف كلمة الله وروح تو بيساعدوا عنا عشان نكون عنده نفس الفكرة المسيح. وكيف سلام الحقيقة بجال الناس الجسلي لله زي يوم جستني حكم تملكوته. مقدمة لكتاب كولوسي. رسول بولس كاتب جواب ده في روما تقريبا من 60 ل 61 بعد الميلاد. ده في زمن الكان كتو في السجن هناك في البيت. كتابته لناس كولوسي قوري وكان مروى زيارة لومن. جمال كان هناك دبوري نتيجة شكل تا أبو فراس. بولس كان عارف ناس كتير في الجماعة زي أبيفيا أرخيفوس وفيلمون. ألوه كمان كاتبوا لومن جواب. بعد زمن لقوا أسسوا جماعة معلمين الكذابين حاولوا كبسوا مسيحيين بتعليم الغلط. أبو فراس كان سافر مسافة طويل من كولوسي لروما عشان ودي تقرير عن جماعة لبولس. كتاب كولوسي عنده 4 إصحاح.
في أصحاح 1 بولس وري رغبته عشان مسيحيين في كولوسي كي يستمر في معرفتهم الصح عن الله. بولس وري بإنه جنة الله هو صورة الله المغاينو بكرة كل حاجات الكان كالغو كل حاجات بواسطته. يسوع كمان ياو راس جماعات. في إصحاح 2 رسول بولس أنذر ناس كولوسي من الناس الجو دي تعليم غلط وتبقوا شريعة موسى. بولس أشرح إنه شريعة موسى مساو وشيلو برا من سكة. على وريك مسمار الدقمو يسوع في كشف تتاب. هل تعرف؟ في كولوسي 14 قوري إنه مرقس أهل برنابا. بعد زمن بسيط مرقس المعروف كمان باسم يوحنا قدموا بولس وبرنابا في رحلة تومن نمرة 1. لكن مرقس سيبوا وممكن ورجع ورا لأورشليم وده كتب بولس ما مرتاح. تقريبا 12 سنة بعد ده مرقس كان ساعد بولس في روما. حقيقة أي تفرقة بين تومن كان انتهى. في إصحاح 3 بولس شجع جماعة عشان كلي يستمر فتشوا حاجات الفوق محل المسيح جاني فوقه تجاه يمين الله. رسول بولس كمان شجع ناس كولوسي كلي أقل الشخصية القديم برا وعشان كلي لبسوا الشخصية الجديد ويستمر عافي بعدهم بدون حساب. في إصحاح 4 بولس وري لجماعة كلي يستمر في صلوات وودي شكر. وكمان كاتبوا كلمات تكون دائما كلي يكون كويس وإندو فوقو ميله عشان تكون بعرفوا كيف تكون بجاوبوا أي زول. زي ما يتغاغر جواب لناس كولوسي لاحظ كيف دير كأننا رابع في معرفة الصح عن الله. كيف إنه بيكون عنده شخصية المسيح وكيف كلماتنا دائما بيكون كويس. كسان كانوا نجيب بشيرو خبر الكويس عن الملكوت. مقدمة لتسالونيكي الأول. رسول بولس كاتب جواب ده في كورنثوس ممكن في سنة 50 بعد الميلاد في خدمته إرسالية نمرة 2. شيلو زمن بسيط وكده وصل في تسالونيكي بولس بشر في مجمع 3 سبت ما شيلو زمن دوالي فتاو جماعة هناك. مقاومين من يهود شيلو قيرة بكلام نجاة بولس وكونوا نفسهم مجرمين. جماعة استمر في بشارة إن شاء الله بعد رسول بولس وسيلة في برية. تسالونيكي الأول إندو 5 إصحاح. في إصحاح 1 بولس شجع جماعة شديد بطريقة لمن قبلوا كلمة الله فوقه والصبر في مشاكل. ووري لهم إنه مثال تومن الصبر بقى معروف في جماعة مقدونيا وجماعة إيغونيا. في أصحاح 2 بولس ذكر لناس تسالونيكي المحبة الشديد لهم وكيف كانوا يشتغل شديد عشان ما بيتعبوا. هل تعرف رسول بولس كان يشتغل في عمل خيمات ويشتغل شغل ده ممكن عشان كان بيساعده في تسالونيكي. في إصحاح 3 رسول بولس كاتب إنه رسول تيموثاوس عشان كلي قوي إيمان تومن. هسا تيموثاوس رجع لبولس بكبر الكويس الروح تومن التمام. في إصحاح 4 بولس ودي تشجيع لناس الفاقدوا ناس تومن في موتو. قيامة يسوع من موتو يعود دمانا بإنه الناس تانا الموتو كله بيقوموا. في إصحاح 5 بولس وريها عن حاجات الجرى حاصل في مستقبل لقوا جرى دميرو أعداء الله في يوم يهوه. ونادي الناس الجيش حسب مقاييس الله إيال تنور كان وصفوا بالناس المجيش حسب مقاييس الله. ودي نصيحة لجماعة عشان كلي يكون صاحين روحيا عشان كنتوا بالا في كل حاجة وصلي دائما وعشان شجع بعدهم تومن. زي ما يتجي أقرأ جواب لناس تسالونيكي الأول لاحظ كيف كان الصبر في مشاكل ده بيشجع ناس تانين.
كيف رجعت قيامة قوة دي تازية وقوة لناس الفقد نفسهم في موتو. كيف يسوع المسيح ملك ملكوت الله بدمروا كل أعداء الله. مقدمة لتسالونيكي الثاني. رسول بولس كاتب جواب مهم ده في كورنثوس تقريبا 51 بعد الميلاد، بعد ما هو كاتب جواب تاعه الأول لناس تسالونيكي. في جواب تاعه الأول رسول بولس شجع أخوان عشان كليجيني بيراه عشان فكر في شكل تومون واشتكل شديد عشان لقوا حاجات لومن دير. نصيحة ده كتبك لناس تسالونيكي، وده واضح كان في بعض من الناس لسه دخل في شؤون ناس ثانيين ومن كان قابوسوا عشان الناس اشتكلوا ولقوا حاجات لومن دير. وكمان ممكن جماعات لقوش جوابات أو رسالات الكان جبين وكانوا جاء من رسول بولس أو من بعض الأقوان الكان عنده مسؤولية. جي كلم قالي يوم تيهوى بيقى قريب. تسالونيكي الثاني عنده 3 إصحاح. في إصحاح 1 بولس شجع أخوان عن إيمان وصبر تومن. هو وري إنه الناس اللي بيلقوا تاب ومن بيلقوا خلاص كان مسيح جاء بمجد توتا ملكوت ودمر كل أعداء الله. في أصحاح 2 رسول بولس أشرح إنه في لازم حاجات بحصل قبل يوم تيهوى ما جاء. واحد من حاجات دي لياو كدب القتلة كتير وناس كتير الضيفين ومجموعة رجال الدين الكذابين، رجال الجيبو كلام تومن ده بظاهر نفس التومن في جوا الجامعة. هل تعرفوا؟ وعشان جواب الكان كدب الكان وصل لرسول بولس هو كاتبه ده سلامات تاي بولس بخط يدين تاي الإمداء في إيه جواب ده طريقة لنا جي كاتبه. في أصحاح 3 رسول بولس شجع جماعة عشان كليكو تبالا وعشان وقفوا دورية تومن ما ناس المجي دوروا بطريقة النظام، ممكن لأنه من ما عنده نية عشان دوروا، لكن جماعة كلي ما عينو إنه ناس ديل أعداء تومن، كلي من عينو إنه ديك أخوانا تومن. هدف تومن عشان كلو من توب. زي ما يتقاقر تسالونيكي الثاني لاحظوا كيف شيطان يستعملوا كبرياء وناس الضعيفين عشان لقبوا تعليم المسيح النظيف. هو بيكون من حكمة عشان وقف دورية بتاعنا مع ناس المجي دوروا بنظام، لكن أي نومن زي أخوان. وكيف دير كأننا صبر في مشاكل زي ما أننا جيستنا في حكومة الملكوت. مقدمة لكتاب تيموثاوس الأول. رسول بولس كاتب تيموثاوس الأول لقوه في مقدونيا تقريبا 61 ل 64 بعد الميلاد. تيموثاوس كان في أفسس في زمن داك. بولس كاتب تيموثاوس الأول عشان بوري ترتيبات هيئة في داخل الجماعة ودي انذار لتعليم الباطل ومحبة قروش. تيموثاوس الأول عنده 6 إصحاح. في إصحاح 1 بولس شجع تيموثاوس عشان كلي أكر في أفسس وعدلوا الناس اللي كانوا واسا برا من تعليم المسيح. بولس كمان وري عن شكرته لرحمة المسيح الكبير. إن شاء الله كان بولس عمل اتحاد لجماعة المسيحية، يسوع كان عينه أمين عشان كده وديله تعيين تخدمة. في إصحاح 2 بولس كمان وري كلنا سيل عشان ناس تانين وكمان حكومات عشان ناس تعالى بيجيني حياة البراء وبيستمر خدمة تومن بسلام. هو ري إنه ده مشيئة بتاع الله عشان الناس كله بيلقوا خلاصة ولقوا معرفة الصح عن حق. في إصحاح 3 بولس وري مؤهلات روحية للناس اللي دير وصلوا يكون نزار أو خدام مساعدين. هل تعرفوا الكلمة اليونانية اللي ترجموا لوصلوا معناته حاولوا عشان قبضوا حاجة. بولس وري إنه أخوان اللي دير ساعدوا الناس في جماعة كدوما نعملوا مشهود. في إصحاح 4 رسول بولس ورسوا إنه في زمن بيجا ناس بواسا برا من إيمان وبيحاولوا كبسوا ناس تانين. معلمين كدابين دي بونسوا كدب وبوقفوا زواج.
وشجع تيموثاوس عشان بيكون مثال تمام في كلام، في تصرفات، وفي محبة. تيموثاوس كان يستمر في قراية العلني وكمان في التعليم. في إصحاح 5 بولس وري لتيموثاوس كلاين الناس الكبارين كأبوهات، أولاد زي أخوان، نسوان كبارين زي أمهات، وبنات زي أخوات. وأشرح لتيموثاوس إنه كان ضروري جماعة كلي ودي مساعدة لأرامل الكبارين كانوا من في ظروف الصعب، وكده يستمر في شغل التمام. في أصحاح 6 بولس وري إنه الناس القالم وتعليم براو عن تعليم تامسي ومن إندو كبرياء. بولس وري إنه الناس الدارين كون غنيانين بواقع في تجارب وبواقع في شرك وحاجات الكتير البطال. محبة قروش تومن بيدمروا إيمان تومن وبيجيبوا لهم واجه كتير. من علومن بيكون تماين تلاميذ تامسي كلي كون ناس كريمين ويشارك مع ناس تانين. كتو صيغة تومن في الله عشان هم بقدر فتشوا حياة الحقيقة. زي ما يتقاقر تيموثاوس الأول لاحظ كيف يهوى دير كلي ناس كل اللي جو خلاصة ويندو معرفة صح عن حق، وكيف مسيحيين بيكون بيدين من محبة قروش، وكيف نحن بقدر فتشوا على الحياة الحقيقة. الملكوت تا الله بس يا بقدر ودي لنا. مقدمة لتيموثاوس الثاني. رسول بولس كاتب كتاب ده في روما تقريبا 65 بعد الميلاد. نيرون الكان كحاكم في الزمن ده كان بدأ اتحادات للمسيحيين، وتاني كتب بولس في السجن في روما. في زمن الكان كتب أول في السجن هو كان محبوس في بيت. حالته كان بقى كاب في دور ده. كان ما بس ربطوه مع جنزير، لكنه كان قريب موت. بولس كاتب جواب الحرب لتيموثاوس عشان شجعه، عشان كلو يستعمل هدية لو كان لغو. عملوا مجهود عشان بيكون كويس قدام تعالى، وجري برا مني الكاب لحاجات شباب. تيموثاوس الثاني عنده 4 إصحاح. بولس بدأ بتشجيع الحار لتيموثاوس الكان لسه في أفسس. بولس قال جزء من أكوان الكان في آسيا أغلب ضده، لكنه شجع انسافوروس البشجاع الفتش بولس عشان ساعده. في إصحاح 2 بولس كلم لتيموثاوس عشان درسوا الناس الأمينين حاجات كتيرة له علم. بولس علم تيموثاوس عشان كلي أبا مناقشات ما عنده فايدة وبيبلي دزول عشان ده بيجيبوا مشاكل. هل تعرف؟ جواب بولس نمرة 2 لتيموثاوس هو واحد من 14 كتابات البولس كان كاتبه لمدة 15 سنين. وكاتب 5 من جوابات دي اللي كانوا في سجن في روما. كتاب بولس كاتبه قريب أو قبل لسه كان ما طلعوا من سجن. في إصحاح 3 بولس كاتبه ناس بتصرف كيف في أيام الأخير في الدنيا الشيطان. بولس ذكر تيموثاوس إنه الأسفار الجامن الله بقدر كتو نجيد لكلاسة. بولس كلم قال كل الناس الودي نفس التومن عشان إيش حسب مشيئة الله ساو مع مسيح بلغو اتحادات. في إصحاح 4 بولس شجع تيموثاوس عشان كلي بشيروا بالسرعة، عشان زمن جاء الجزء من الناس بأبا حق وهيبوا أسماء قصات الإندو كدب. بولس وري إنه متوتو بيغا قريب هو أسأل تيموثاوس عشان كلي جا قوام سوا مع مرقس. زي ما يتقاقر جواب نمرة 2 تا بولس لتيموثاوس، لاحظ كيف شالا بولس كان قريب محمود كان يفكر عن ناس تانين. كاسان تيموثاوس ألو كان هيبو شديد. كيف ناس الجي إيش حسب مشيئة الله بلغو اتحادات، وكيف زي بولس وتيموثاوس دير كلنا تيمو خدمة أنا زي ما أنا جركز في ملكوت الله.
مقدمة لكتاب تيتوس. كتاب بولس اللي كان كاتبه لتيتوس كان كاتبه في 61 ل 64 بعد الميلاد. بولس كان كاتب كتاب ده في مقدونيا بعد طلوعه من سجن في روما. بعد طلوعه من سجن بولس أخدم تيتوس في كريت. بعد بولس روح تيتوس فضله. تيتوس كان عنده تعيين القوي شديد في كريت. ناس كتير اللي كان هناك عنده سمع البطال تسرقة كسلانين وغرمانين. أخلاق بطال ده كان أثر مجوز من الناس في جماعة. في جوابته بولس أسأل تيتوس عشان أدلوا مشاكلات اللي كان في جماعة في كريت وعشان أزلوا رجال المؤهلين عشان كون شيوخ. كتاب تيتوس عنده 3 إصحاح. في إصحاح 1 جوري صفات الديرو من أخ عشان يكون شيخ في جماعة. بولس وري لتيتوس كلي ودي نسيا القوي لناس الجي كاباسو أكوان. ناس الكتابين ديل ياو رجال المتمردين القونسو كلام فارغ وكلم قال لازم مسيحين كلي تيرو. في إصحاح 2 بولس وري كتير من صفات الدير من رجال ونسوان المسيحيين كلي وري حتى ناس العبيد. بولس شجع تيتوس عشان كلي ونسو وعملوا كلام بالسلطة وكلم ما تسيبوا أي زول كلي حقيريتا. هل تعرف؟ زي تغرير تيتوس كالشيخ المسيحي جوري وديلو تعيين المهم شديد والقوي. وكان زول شجاع ثابت عنده محبة وزول نظام التمام. بولس كان عنده ثقة تيتوس بعملوا شغل الكويس في كريت. في إصحاح 3 بولس وري لتيتوس عشان كلي ذكروا المسيحيين الفكريت عشان أسمع لحكومات عشان كون زول الجي فكر ماتا كوري وعشان عنده قلب بارد لناس كله. وأخيرا بولس وري لتيتوس عشان كون بعيد من مناقشات الجبل زول وننغنغ عن شريعة موسى وعشان أبا أي زول الجي شجع تعليم البطال. زي ما يتقاقر كتاب تيتوس لاحظوا كيف بطريقة الشجاع أخوان المسؤولين حلوا مشاكل اللي كان في جماعة. كيف روح الله جيبوا ناس من محلات براو وساعدوهم عشان يكون عنده صفات المسيح. وكيف أخلاق البطال اللي ميزوا عالم الشيطان كليها باوما كل الناس الدير لقوا ملكوت الله. مقدمة لكتاب فيليمون. بولس كاتب جواب ده لسابيتو وأكوتو الروحي فيليمون الجي جاني في مدينة كولوسي في آسيا. كاتبوه في روما تقريبا 60 أو 61 بعد الميلاد. جواب ده غونوس عن أونيسموس عبيد فيليمون الجري برا. أونيسموس يعرف بولس شديد في روما وماشي له زمن هو طوال بقى مسيحي. جواب لفيليمون عنده 25 آيات. بولس بدأ بسلامات لفيليمون ولجماعة كان جلموا في بيته زي أبيفيا وأرخيبوس. بولس وري لفيليمون إنه أنيسموس القى إنه زي عبيد المايند شوكول حسب بقى أخ روحي التمام. عشان كده بولس كان دير أونيسموس كلي جاني لفترة شوية في روما. لكن بولس كان معمول حاجة ولو ما عنده حق فوقه وأسروا أونيسموس عشان كلي جاني بدون إذن تسيته. فبولس رسول أونيسموس ورا لفيليمون الجيش مسافة 1400 كيلومتر بسبب محبة المسيحية وسابيتومون. بولس أسأل فيليمون عشان كلي رحبو أونيسموس ما زي عبيد الجري برا لكن زي أخ المحبوب. بولس كمان كاتب جواب دي كله بيدنتو حاجة الكانوا ما قاملوا دايما. هل تعرفوا جواب لفيليمون ده أو جواب واحد بس بولس الجو ريزول بطريقته الخاص وعن مشكلته الخاص. في جواب ده بولس أسأل فيليمون عشان كلاين أونيسموس بطريقة جديد زي عبيد الحسا كمان أخ.
بولس كان عنده ثقة بإنه أونيسموس بعمله حاجة الأكتر من كان وريله. زي ما يتقاقر جواب لفيليمون، لاحظ كيف إنا بقدر كتو الثقة في أخوانتنا. كيف بولس وري تواضع الكبير عشان ما دخلوا في الشؤون الماتو، وكيف وري إنه لطف وعافي بعضهم. ده صفات المهم لكل الناس الدير لقوا ملكوت تعالى. مقدمة لكتاب عبرانيين. رسول بولس كاتب جواب ده تقريبا 61 بعد الميلاد، زمن بسيط قبال أو بعد من سجن في روما. كلام الكاتبو في جواب ده قوري إنه ده قصدو لمسيحيين العبرانيين الجيجين في يهودية. تانين كان مسيحيين لسنين طويل، لكن بعد منهم كان لسه دير علمهم تعليم الأول، وبيقى زي يالا الدير لبن بدل أكل القوي. ده كتو إيمان تومن في قطر، لأنه من كان في تيت هجوم رجال الدين وناس القدام من معارضين. ده كان ممكن بننن إنه مسيحيين ما عنده أي حاجة القاينه عشان بيساعدوا في عبادة تومن. يهودين كمان عنده هيكل الكبير شديد، كهنة، حيوانات القوة دي كذبيها، قانون موسى، وتاريخ الجريجة ورا في زمن إبراهيم. بولس كاتبوا للمسيحيين العبرانيين عشان كلقوا إيمان تومن في عمل أحسن ترتيب في طريقة عبادة الله عمله في السماء. ترتيب ده كتو عبادة المسيحيين أحسن بالكثير من عبادة ناس جواب بولس كمان جسا دو مسيحيين العبرانيين اللي لسه كان جروا ورا قانون موسى. كتاب عبرانيين عنده 13 إصحاح. إصحاح 1-3 قوري لناس عبرانيين عن مركز يسوع الفوق شديد، وكبير فوتو كل ملايكات وموسى كمان. في إصحاح 4-10 أن قاينو يسوع رئيس كهنة في سما، كبير فوتو رئيس كهنة اليهوديين الحاكموا في الهيكل. براو منومن يسوع كامل وما عنده خطية. رئيس كهنة اليهود لازم كان بودي ذبايح يومي عشان خطية الناس، ومن جوا دي ذبايح حيوانات القيمة بسيط. مسيح دخل في السماوات بنفسه عشان ودي قدام الله قيمة حياته البشري الكامل لذبيحة القدموه مرة واحد ولزمن كله. ذبيحة المسيح كمان ودي أساس للعهد الجديد الأحسن، كان جربوا بالموسى ودي. هل تعرفوا إبرانيين إصحاح 9 وآية 9 جي كلم خيمة ده كمثال. بولس يجي كلم عن خيمة الفواتا أو هيكل الموسى ابنه. عبادة في خيمة داك وودي ذبايح حيوانات ما بقدر أفي خطايا بطريقة كامل. هيكل الكبير شديد المسألة بيدين ده عملوا ترتيب لودي عبادة ليهوه لأساس تفيدية يسوع المسيح، عشان ودي كل حاجات لنا دير، وعشان اندو شغل سابي شخصي وعلاقة الأبدي مع الله. في إصحاح 10 قوري إنه التلاميذ يسوع دائما كليلي مساواة عشان بشجع بعضهم، زي ما نهاية جا قريب شديد. إصحاح 11 قونس عن إيمان، قد أمثلة كتير مسيحيين رجال ونسوان البإيمان كتو من قوي في كلمات وأعمال. في إصحاح 12 قوري عن رجال ونسوان اللي شجاع البقى عدد كبير من شهود. بولس كمان وري عن شاهد الكبير الفوتو ناس كله يسوع المسيح، ويا وكيل الرئيسي ومكمل لإيمانتنا. كان عنده إيمان زي المسيح، أعمالتنا لازم يكون نضيف. فكلمات بولس الأخير في إصحاح 13 قونسو كده محبة تكون تقوان استمر، كده كل الناس عنده احترام في الزواج، واسمع تكون كلام الناس المسؤولين في نصتكم. زي ما يتقاقر كتاب عبرانيين، لاحظ كيف بولس وري بطريقة تمام عبادة المسيحيين كليكون، كيف إنه بقدر يستمر قوي إيمان تانا زي ما إنه جيستنا نهاية عالم الشيطان، وكيف يسوع رئيس كهنة السماوات وملك تملكوت الله بيستعمله عشان شيله خطية وموت للأبد.
مقدمة لكتاب يعقوب. في أسباب قوي عشان صدقوا إنه يعقوب الكاتب الجواب ده أكوتا يسوع. يعقوب كاتب الجواب ده بعد 62 بعد الميلاد. يعقوب كان جيجيني في أورشليم في زمن داك. جواب ده شديد إنه دير كأنه ظاهر إيمان واحتمال في زمن الصعب. وسيبو كتير البكوتو الله بأكرا عنا. وإيمان كلي ظاهر بأعمال. زي يسوع يعقوب كان يستعمل أمثلة كتير والبسيط والواضح من حاجات القائنة. زي أمواج بحر، زهور وأشجار. زول القائن نفسه في مراية وحاجات عالم الما عنده فايدة. كتاب يعقوب عنده 5 أصحاح. إصحاح الأول ذكرنا عشان أسأله حكمة من الله وكون عنده إيمان فوقه. وإنه زول عنده شكوك زي أمواج بحر الهوا يشيله في أي اتجاه. إصحاح 2 دي نسيا للناس القائن والناس الغنيانين أكثر من الناس المساكين. الجيب التفرقة بين الناس وجي كاربو شريعة محبة لجيران. هل تعرف؟ يعقوب كان قونسو بعد مرات عن كتاب يسوع كان في الجبل. زي مثلا وكلم أننا بقدر كون فرحانين في زمن مقاومة. دير كنا نعمل مشيئة الله ما بس عشان أسمع. وكان دير عشان الله كلي عافي عنا لازم كنا عافي ناس تانين. في أصحاح 3 يعقوب استعملوا حاجات كتير عشان وري مهمة تحفظوا لسان تانا. ده مهم خاصة لمعلمين تعلموا كلمات الله. يعقوب وصف اللسان لحاجات زي هابل الفراس حسان، كشب مركب، نار، ومويه الجليفو. إصحاح 4 غوري إنه أعمال البطال ده نتيجة حاجات الجسدي. يعقوب كمان كلمه إيا زول الدير هيبو عالم ده جي كتو نفسه تو أدو تعالى. في طريقة تاني كان أكره إبليس وميدو قريب مع الله هو بميدو قريب معنا. إساء 5 غوري إنو الناس الغنيانين وإندو قوة الجزول مناس تانين بيكون مسؤولين قدام يهوه. يعقوب كمان ونسو عن مهمة تصبر. زي مزارع الجيستنى موتورو بصبر دير كلنا لازم يستنى بصبر عشان الله بكامل وعوده بواسطة المسيح. في نفس الوقت أي زول البقى عيان روحيا دير كلي أسألوا مساعدة من شيوخ تجمع. شيوخ هيبوا يستعملوا كلمة الله وصلوات تومن البإيمان بيساعدوا زول العيان عشان بيطلع كويس. زي ما يتقاقر كتاب يعقوب لاحظوا كيف إنما بلوموا يهوى لحاجات الجحاسل. كيف إننا بقدر حافظوا لسان تانا وكيف إننا بقدر يكون عنده صبر في زمن أننا لسه جستنا ملكوت تعالى. مقدمة لبطرس الأولى. رسول بطرس وري نفسه تو كزول الكاتب 2 رسالة تو ده بطرس الأول والثاني. رسول بطرس كاتب رسالة ده من بابل تقريبا سنة 62 ل 64 بعد الميلاد. بولس استعملوا سيلفانوس الجنادي سايلاس ككاتب. وسيلفانوس يوزول الجنادي سايلاس الكان جدورو مع بولس. بطرس كاتب رسالته الأول لمسيحيين الممسوحين في بانتوس، غلاطيا، كابودوسيا، آسيا وبتينيا. مسيحيين في محل ده كان جيليغو مشاكل كتير. بطرس الأول عنده 5 إصحاح. في إصحاح 1 بطرس ذكر أقوان الممسوحين أن ولدتهم من الجديد لرجاء الحي بواسطة قيامة يسوع المسيح. كانوا من استمر في إيمان ومن بلغوا بركة وراثة الماجي كالاسو الحافظوا لهم في السماء. فدير كلهم جهزوا نفسهم لخدمة يهوه وحفظوا نفسهم من حاجات الجسد. في أصحاح 2 بطرس نادي تلاميذ يسوع الممسوحين
كأمم المقدس وكهنة الملك الجشاركو حاجات مع ناس تانين. في إصحاح 3 نسو كلي نسوان ودي نفس تومن بمحبة لرجال تومن زي ما كان سارة لإبراهيم. رجال كمان كلي ودي احترام لنسوان تومن. هل تعرف في رسالته الأول بطرس شيلو كلمات تانين من كتب الكتاب المقدس: تكوين، خروج، لاوين، مزمور، أمثال وإشعياء. بكاتبو حاجات ده بطرس مثلو يسوع وكتب مثال الكويس لنا. في إصحاح 4 بطرس شديد مهمة عشان إيجو حسب مشيئة الله بمثال المسيح، حتى ده بمعنى كأنت بلغو تجربة الصعب. هو كمان كلم إنه كلنا كتب بالا بصلوات. في إصحاح 5 بطرس أشهد شيوخ عشان آين ورا ناس كل وكل متوادين زي ناس القاين ورا كروفان الله. وكمان شجعومن عشان كلومن جدا كل هموم تومن لله لأنه قاين ورا تومن. زي ما يتقاقر بطرس الأولى لاحظوا كيف دير كلنا ودي جسم تانا لخدمة يهوه، كيف رجال ونسوان كلام المبادوم، وكيف بظاهر الرغبة عشان يستعملوا تجارب زي ما نجستن ملكوت الله. مقدمة لكتاب بطرس الثاني. رسول بطرس وري نفسه كزول الكاتب 2 رسالات، بطرس الأولى والثاني. بطرس كاتب رسالته نمرة 2 تقريبا 64 بعد الميلاد. بعده كاتب رسالته نمرة 1. في زمن داك هو كان ممكن لسه في بابل. جواب بطرس نمرة 2 شجع المسيحيين الممسوحين عشان فضلوا أمينين ولقوا بركة حياة في السماء، عشان كتب بالا لمعلمين الكذابين، وعشان كتب بالا لكلمة النبوة. بطرس الثاني عنده 3 إصحاح. إصحاح 1 نسو عن تغيير المسيح. الودي لبطرس ويعقوب ويوحنا حاجة الجيجة حاصل كان يسوع بقى ملك تملكوت الله. تغيير ده ودي تأكيد شديد عن كلمة النبوة. فتلاميذ يسوع كلي كتب على فوقه زي لمبة الجوالة في محل الظلمة. في أصحاح 2 بطرس وري إنه معلمين الكذابين بيجاوا بيجيبوا تعليم المسيح. كذابين ده بعد ظاهره في القرن الأول. ومن بلغو دينونا زي ناستا سادوما وعمورة. هل تعرف؟ في زمن بطرس كاتب جوابته نمرة 2 هو كان عارف إنه موتو بيجا قريب، لكن بدل كان هو بيشيل هم شديد عن نفسه هو يستمر أسمع لنسيئة يسوع، أكلوا قرفان تاي السكر. إصحاح 3 غوري شنو بحاصل كان يسوع المسيح بيجا ملك تملكوت الله. في زمن داك بطرس وري إنه في ناس اللي بيكون حجارين. البيدور بأبا إنه كان يهوى دميرو علم البطال قبل كده في زمن تنوح. بعد داك بطرس وري أنواع الله تسموات الجديد وأرض الجديد، الناس الكويسين ياو بيجيني فوقه. ناس الله كده تابع حاجات الكاتبو وكده عملوا أمايل حسب مشيئة الله. زي ما يتقاقر كتاب بطرس الثاني لاحظ كيف تغيير المسيح جي قوي إيمان تانا في نبوة الكتاب المقدس، كيف دير كنا حافظوا النفس تانا من معلمين الكذابين، وكيف دير لازم كنا السنة بصبر سماوات الجديد اللي هو ملكوت الله اللي بيحكموا فوق أرض الجديد تا ناس اللي كافوا الله. مقدمة ليوحنا الأولى. يوحنا الأولى ياو طويل من 3 جوابات اليوحنا رسوله. يوحنا كان قريب أو جوا أفسس لقوا كاتب جواب ده سنة 98 بعد الميلاد. في نفس الزمن هو كمان كاتب عن إنجيلته. يوحنا ما كاتب جوابته نمرة 1 ده لناس معينين، هو كاتب جواب ده لمسيحين كله.
قصدتو عشان قوي إيمان المسيحيين في حق عن حاجات ألومن علموا عن يسوع المسيح. جواب ده ذكروا 3 حاجات مهم: ديد مسيح، خطية، ومحبة. يوحنا الأولى عنده 5 إصحاح. في إصحاح 1 يوحنا وري لنا إنه الله نور ومسيحيين لازم كلي دوروا في نور. عشان دوروا في نور لازم كنا يعترف إنه أننا عنده خطية ودير كده أفي بواسطة فدية يسوع المسيح. إصحاح 2 أنظرنا عن ديد يسوع المسيح. وزيادة على كده ومن كلمة يسوع يوم المسيح وإنه جنة الله مجا في جسد. هل تعرفوا أكثر من 30 سنة لورا نبأوا بإنه معلمين الكذابين بيحاول يجيبوا تقسيم في جماعة وبيحاول جروا تلاميذ مؤمن سوا. يوحنا كاتبوا إنه مقاومين ده لسه بيستمر اشتغل. في إصحاح 3 يوحنا وري فرق بين إيالة الله وإيالة الشيطان. إيالة الله جيبوا بعدون تومون. إيالة الشيطان زي قايين الغاكرة أكوتو. في إصحاح 4 عنوان محبة يوكل يستمر. يوحنا ذكر إنه أنا ما بقدر يحبوا الله كأننا ما يحبوا أكوانا تانا المسيحيين. في إصحاح الأخير نباقرة ده يومانا محبة الله أنا بتي وصايته. وكمان الله قاسم كل صلوات تانا كان جروا سوا ما مشيئته. زي ما يتقاقر يوحنا الأولى لاحظ إنه كأنما ردوا مقاومين. كيف نبلغوا حماية من ممارسات خطية وكيف نبزار محبة في حاجات اللي عنده علاقة مع ملكوت الله. مقدمة ليوحنا الثاني. يوحنا كاتب جواب نمرة 2 ده و2 تانين تقريبا 68 بعد الميلاد. في زمن كانوا قريب أو جو أفسس وعمرته لقوا وصلوا أكثر من 100 سنة. يوحنا بدأ جوابته بكلمات قالي من زول العجوز ومرة اللي اختاروا ويالتو. في ناس يفكر ناس اللي اختاروا ده بيكون جماعة المسيحية أو أخت روحي الاسم تو كيريا العبرانية معناته مرة. نقاط كتير من جواب نمرة 2 تا يوحنا قوري أفكار من جواب نمرة 1. مثلا يوحنا ورد تاني إنه أتباع المسيح لازم كليهبوا بعدو تومن. وكمان وري دي أمانة محبة لازم إنا بيطبقوا وصية الله. رسول ده كمان أنذروا إنه ناس كتير كتابين بيقتال في عالم. ناس الديد مسيح ده وري إنه المسيح ما جا في جسد. هل تعرف يوحنا الثاني 10 و11 يوحنا زيدوا إرشادات في جوابته نمرة 1 عنده علاقة مع أي زول الجيل برا من تعليم المسيح. يوحنا كلم ما تردوا كلي داك الجوابات تاكي أو سلمو. جواب نمرة 2 تا يوحنا جي والا بمحبته للممسوحين وديروا من كلي لغو جائز الكامل الفي فوق امتياز تحكموا مع المسيح في ملكوته. زي ما يتقاقر يوحنا الثاني لاحظوا كيف رسول الشيخ ده وري محبة لأكوانا تاتو كيف وري نياتو عشان الناس كلي استمر دوره حسب وصية الله وكيف ناس القوقف قوي ضد المقاومين ومن عنده فرصة عشان ورثوا ملكوت الله. مقدمة ليوحنا الثالث. يوحنا كاتب جوابته نمرة 3 في أفسس أو قريب هناك تقريبا 98 بعد الميلاد. يوحنا كاتب جوابته نمرة 3 ده لأغايوس اسم الكان كتير في روما في زمن داك. يوحنا الثالث عنده 14 آيات.
غايوس كان عنده سمعة التمام لأنه كان جي صبر في حق، وعشان هو راح بطريقة الكويسة أكوان كان جي زورو جماعة. ورسول يوحنا شجعه عشان روح توتا دياف. وأفكار دياتريفوس عنده فرق كبير من غايوس. دياتريفوس كان ما عنده احترام لسلطة الرسل، ودير يكون زول المهم شديد في الجماعة. دياتريفوس كان أبا رحب وأكوان كان جزورو الجماعة. هو كمان حاول عشان تردو وأبو ناس في الجماعة الكان جوري ديافا. لكن ديمتريوس المسيحي وصابتا يوحنا ونسو كلامته بطريقة الكويس. ديمتريوس ياو كان ممكن ودي جوابتا يوحنا نمرة 3. هل تعرف؟ في يوحنا الثالث 6 ودي نصيحة لغايوس عشان رسول أكوان كان جزورو بطريقة الكويس تا الله. ده معنى ودي لأكوان ده كل حاجات لمن دير لمموريا تومن. غايوس بطريقة واضح عملوا كده. في نهاية جوابته نمرة 2 و 3 يوحنا وري إنه جواباته قصيرين عشان هو قريب بجاينو أكوانتو وونسو مومن بنفسه. زي ما يتكون غاقرا يوحنا الثالث لاحظ تكون كيف جي شدد مهمة الضيافة. أين تكون كيف جي وري فرق بين كبرياتا دياتريفوس من أخ غايوس، وأين كيف يوحنا وري محبته الكبير لأكوانته الممسوحين. مقدمة لكتاب يهوذا. يهوذا الكاتب جواب ده في إثبات قوي الجوري ده نفس أكوتا يسوع المسيح. وكاتب جواب ده تقريبا سنة 65 بعد الميلاد، لقوا كانوا في بلد تو يهودية. في زمن الكان شغل حديد الناس بعد دخلوا. الأخلاق البطال مقطع حيوانات والشيوخ بقى جنوم جوا جماعة. عشان كده يهوذا بدأ شجع مسيحيين عشان كل يكون جاد في إيمان. جواب يهوذا عنده 25 آيات. في آية 5 يهوذا ذكرنا إنه يهوه بعد ما هو خلص شعبته من مصر ودمروا إسرائيليين الكان ما ظاهروا إيمان. وفي آية 7 كلم سودوم وعمورة ومدن في جنب تومن. ده مثال تحذير لدينونة الجاية حاصل قريب بالنار الأبدي. بيستعملوا أمثلة. آية 12 و 13 قوري الناس البطالين دخلوا في جماعة مسيحيين ومنزه وجار الدوسو تدموه زي سحاب المايندو مويا هوا جيشيلو في إيه اتجاه زي شجر المجينيجي تو أغلاو برا وكمان زي أمواج تبحر الجيروشو فوق. هل تعرفوا؟ جواب يهوذا عنده معلومات الماجي لقوا في محل تاني في كتاب المقدس. وذكر عن اختلاف بين ميخائيل رئيس الملائكة والشيطان بسبب جسم موسى. يهوذا براو يذكر النبوة أخنوك إنه الله يستعمل ملائكات كتير ينفذوا دينونة ضد الأشرار. يهوذا قال جوابته ده بتسجيل أكوانته عشان كده حافظوا نفسه تومن في محبة الله ويستمر وري رحمة لباقين اللي لسه عنده شكوك وودي لهم حماية وطالهم برا من جوانار. زي ما يتقاقر كتاب يهوذا لاحظ عن أمثلته الكثير عن دينونة الله. اتأمل في أمثلته الحي وعرفوا كيف هو يهتم الناس اللي جورسوا ملكوت الله. لازم كريمون كن ندفين وإلاقة تومن كلي كن قوي ما يهو. مقدمة لكتاب رؤيا. رسول يوحنا يا كاتب كتاب رؤيا تقريبا 96 بعد الميلاد. في وقت كان هو لاجئ في جزيرة بطمس. كتاب رؤيا عنده علاقة شديد مع أول كتاب في كتاب المقدس اللي هو تكوين. تكوين قوري لنا كيف كان فردوس انتا. رؤيا قوري لنا كيف فردوس برجاو تاني. كتاب ده بقدر قسمون ل 16 رؤيا
و22 إصحاح. في إصحاح 1 و3 وري ليوحنا عشان كلي كاتب رسالة ل7 جماعات في أفسس، سميرنا، برغاموس، تياترا، سارديس، فيلادلفيا، ولودوكيا. في إصحاح 4 و5 يوحنا عينو سورة يهوى في كرسي ملك. الله ودي كتاب ب7 كتمات لكروف هو المسيح الممجد. في إصحاح 6 يسوع فتح 6 ختم، وكدوا فتح 4 ختم الأول. 4 رجال كان جيسوغو حسان، 3 رجال الجيسوغو بورا جيبو حرب جان وموت. في أصحاح 7 يوحنا عينو 4 ملايكات جيجبودو حبوب دمار لحد ودي كتم لإسرائيلين الروحيين. رسول كمان عينو الدنيا ناس من كل قبائل النجا من ديك العظيم. هل تعرف؟ في تكوين 3:15 الله نبا إنو جنة تامارا بيدوسو راست دبيب الكوتو آدم وحوا عشان مريد ديد الله. رؤيا وري واده إنو دبيبا دا كشيطان إبليس الاستعملوا دبيبا الجيبو تمرد في جنينة آدم. جنة تامارا دا جاكون يسوع المسيح الملك. نباو إنو تانين بحكم مو في السماء. رؤيا وري إنو ناسل بحكم ده عدد تومن بوصلوا 144,000. في إصحاح 8 و9 كروف فتح 7 كتمات. يوحنا عينو 7 ملايكات و7 ترمبتات. صوت ترمبتات ده ألينو دينونا تا الله ديد ناس. في إصحاح 10 و12 ملايكة القوي ودي ليوحنا كتاب السكر الودي له كدو عقله. ملايكة ده ونس له كدو شيلو مغاس تا هيكل. بعد داك وينو حاجة الحاصل ل2 شهود تعالى. وملايكة نمرة 7 أفوقو ترمبتا تو وعلي صوت عالي بيقول مملكة عالم تلا مملكة الرب تانا ومسيح تو. في إصحاح 12 يوحنا عينو ولادة جنة الشيلو بسورة لألا وفي كرسي تو تحكم. وعينو شيطان وملايكات تو جي جداو فلاتا. بعد داك في إصحاح 13 يوحنا عينو حيوانات القطر جي سيتر لإنسان. في إصحاح 14 كروف جوجي في جبل صهيون و144,000 المسيحيين الممسوحين. في إصحاح 15 و16 7 ملايكات كوبو زيل تعالى ب7 كورات السلام من ذهب. أنا قالم إنه حارب الكبير تعالى ضد بحاصل في محل الجنة دي هارمجدون. في إصحاح 17 و18 جوري مار السكران البطال جي سوغو حسان الجي بينو أحمر. لكن حيوان البعشرة قرون تو ده أقلب ضد مار البطال ده ودمروه. في إصحاح 19 يوحنا عينو مسيح وساكر توتا سماوات جد دمروا ناس الأشرار. رؤيا 3 في إصحاح 20-22 جواري سجن تا شيطان 1000 سنة تا حكم تا يسوع. جيامل بيكون في واتا والدمار الأبدي تا إنسان وملائكات المتمردين. يوحنا كمان عينو أورشليم المجيدو وبحر تا موية تا حياة جيجري من كرسي حكم تا الله وتا كروف. ترى البحر ده كله مليان بأشجار تا حياة. زي ما يتقاقر كتاب ترويا لاحظ كيف واتا الله في التكوين 3:15 تمو بطريقة كامل زي ما ذكروا في رؤية النبوة. عينو كيف الله بوصل المسيح بيشيلوا كل حاجات البطال. وعينو كيف جي عملوا مشيئة الله للأبد في واتا زي ما في السماء.
شكرا لملكوت الله.